Good morning, good morning. في brand بحبها كثير من ايام كنت روح على باريس، وبعدة محلات ساعة برمنا على ال pastry shops بباريس قطعنا لعندهم. اسمهم Un Dimanche à Paris. الاسم قديش حلو، يعني نهار الاحد بباريس، في ألذ منها؟ نهار الاحد الواحد بيفكر انه ساعة الواحد بيكون مرتاح، رايق، بيوعى على رواق، brunch time، breakfast، coffee، كرواسون، وكثير اكثر بكثير من هيك. وهن اساسا pastry وعندهم dessert ات غير شكل. So Un Dimanche à Paris فاتح بال Blue Waters، نحن هون وراي، رح فوت نحن والولاد نتروى ونشوف ونصور كم شغله. فيلا let's have breakfast on a Monday. This is the filling for our cheesecake. We have to make it and then we freeze it. And our cheesecake is actually going to go in the mold here. So our cheesecake mix is right here. This is not baked cheesecake, this is whipped cheesecake. We're going to fill our mold. We're going to put our center, which is our fruits, inside of it. And then we have to actually let it freeze until it reaches this point. And then from this point, we're going to dip it in our colored glaze. And then we'll garnish it and it's ready to serve. Non, j'arrive plus à faire. كتير طيبين. Wow. Wow. Papi, regarde encore écrit. هيدا شو الصوت؟ بعد سنين ما دقوا فيها. Wow. يعني اذا اجمالا بنقول ال mille-feuille flaky، هيدا ما بعرف شو بدنا يقولوا. يعني اكثر بكثير بعد ال flaky. اساسا الكريم اللي جوا مثل الهوا، كثير كثير خفيفة، سكرها كثير خفيف كمان، بتدوب هيك. وال pâte feuilletée boom، شوية ملح بالاخر، مش معقول، مش معقول. هيك تعالوا على الثاني. لا صوتها مش معقول. بس هي الشقفة، هي وحدة. Wow، unexpected يعني مش معقول. الكريم كريم، يعني إذا فينا نقول عن شيء واحد بيطلع باله يلحوس أصابعه من وراه، هاي هي. لدرجة بتفرط انه ما بتنلقط حتى بالايد. هوا يعني مش كأنكم عم تاكلوا هوا، بس in a good way. 10 10. طلعوا كمية ال smoked salmon عنا تحت، pâte feuilletée، ratatouille اللي عم تشوفوه فوق على الوجه هو white chocolate. هالقد بتجي هيك، بتجي هالقد غنية. عندكم لقمة saumon كتير كبيرة، راتاتوي تحت، حامض من ميل، شوية شوكليت على الوجه تعطي sweetness. اختراع، عن جد اختراع. مبسوط لحالك؟ بس طعمت، روقي شوي، روقي. بس عم بتأكد، عم طمن بالي انه منيح تفتح لك الطريق. طمني، منيح؟ روعة. The whole seafood experience. شقف صغار، حبة حبة، scallops، shrimp. شو عم تاكل؟ vol-au-vent. بس مش معقول، عندهم طريقة يعملوا فيها ال pâte feuilletée بتفقع، very very flaky، كريم عظيمة. Seafood experience كلها سوا بصحن in a classy way. Very nice.